ارتاحي. حناش، حاسة حالي رح موت. ما راح تموتي، ما راح تموتي وظهرك الحنش. هلا حشوف الدكتور، حاعمل لك العملية اليوم. دكتور بوس ايدك يا دكتور، ساعدني يا دكتور. قوم يا ابني احكي لي شو مشكلتك. يا دكتور حبيبتي هنيك عندها عملية قلب، بس قل لي قديش بتكلف فوتها على المشفى، حالة طارة. بس يا ابني فوت على العناية المشددة تكلف 1000 دولار. تمام، معي 200 دولار، يلا مشيها فوتوها على العمليات بسرعة. بس يا استاذ لازم تدفع 1000 دولار، هيك التعليمات. انا لو بطلع بايدي كنت حطيت بالجيب. طيب معي وصلة شاحن iPhone، خدها بيعها بتجيب لك سعر حلو. هي هذا مستشفى مو بازار، روح اعمل 1000 دولار تعال. عم اقول لك حبيبتي رح تموت وانت هون جيت تقولي بازار وبطيخ. هي اذا ما امنت ال1000 دولار حبيبتك مستحيل تدخل مشفى. حبيبتي ما لازم تموت، حبيبتي لازم تعيش، هي لازم تعيش وانتم لازم تموتوا يا بني ادم، هي لازم تعيش وانتم لازم تموتوا. واقف مصدوم في مرايتي، حبايبي ليه قتلوني.